السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. الحمد لله حمدا كثيرا مباركا على الطيبات والنعم التي أنعم الله علينا من حلال، ولكن يجب أن نستخدم هذه النعم المباركة باعتدال. إن تنظيم الوقت في وجبات الطعام والوصفات الرمضانية يساعد ربة المنزل أن تكون منظمة خلال هذا الشهر الفضيل، فهذا يزيدها طاقة ويعطيها وقتا كافيا لإتمام واجباتها الدينية. فمن المفضل شراء كميات ملائمة من المواد الغذائية التي تكفي لمدة أسبوع، واختيار وتحضير قائمة للتشكيلة من الأطباق والوصفات الصحية لمتعة غذاء الأسرة. ومن المفضل أيضا التركيز على طهي صنف واحد رئيسي في الوجبة الواحدة لتجنب الإسراف. هذا يسمح لربة البيت أن تتفرغ للعبادة لفترات أطول في الشهر الكريم، ولا يجعلها تقضي معظم وقتها في المطبخ، فإن الواجبات والعبادات في رمضان فرضت على النساء كما فرضت على الرجال. ولكي تساعدوا زوجاتكم وأمهاتكم وأخواتكم في إتمام واجباتهن الدينية وطاعة الله، في أن تعينهن قدر الإمكان في تنظيم وقتهن وفي إعداد الطعام والعناية بالأسرة في شهر الخير والعطاء. وهذه وصفة الدجاج والبطاطا السهلة والبسيطة لتسهل عليك في رمضان. المكونات: كيلو بطاطا صغيرة مقطعة إلى نصفين، نصف كيلو قطع دجاج خالي من العظم وبدون جلد، كوبان بندورة شيري مقطعة إلى نصفين، ملعقتان كبيرتان من زيت الزيتون، ملعقتان صغيرتان من الزعتر، ملعقتان صغيرتان من مسحوق الثوم، ملعقة صغيرة من الملح أو حسب الرغبة، الفلفل الأسود المطحون حسب الرغبة، نصف حبة ليمون، 2 إلى 3 ملاعق كبيرة بقدونس مفرومة فرما ناعما. طريقة التحضير: أشعل الفرن إلى 425 أو 220 درجة مئوية. ضعي شرائح الدجاج على جانب واحد والبطاطا على الجانب الآخر من الصينية. امسح البطاطا والدجاج بزيت الزيتون، ثم رش الزعتر ومسحوق الثوم والملح والفلفل حسب الرغبة. امزج البطاطا مع المكونات ثم فرقيه في القسم الأول من الصينية. امزج الدجاج مع المكونات، فرقيه في القسم الثاني من الصينية، ثم ضعي البندورة تشيري فوق الدجاج. ضعي الصينية على رف سفلي في الفرن لمدة 25 إلى 30 دقيقة، ثم دعيه يتحمر لمدة 5 دقائق. أخرج الصينية من الفرن، ثم رش عصير الليمون على الطبق بأكمله ورش البقدونس. استمتعي أنت وأفراد أسرتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. تقبل الله صيامكم وقيامكم.